Oui. شفتوا كاع الفيديو هذيك تاع واحد الجماعة في الجلفه ولا الغواط، ما باليش. بوسعاده. في بوسعاده، pardon، في بوسعاده راحوا يخرجوا الميت تاعهم. Apparemment كاين le papa d'une famille اللي توفى، donc كي راحوا يجيبوا تما الميت هيا لقاوه باللي خرج. شكون خرجوا؟ خرجوا famille واحدة اخرى. مدوا le corps. La réponse était étonnante في السبيطار. واش قالوا لهم؟ قال لهم يا ودي bon، c'est vrai que خرج الميت تاعكم، اذا تحبوا ادوا واحد او كاين بزاف ودفنوه في بلاصتو. اسمعوا ال sonore هذا ونعاودوا نرجعوا. ما كاش، très bien، ما كاش، معليش. Donc هي ديال الحكايه، donc la famille تقرمدت وقال لك راح نحرقوا السبيطار، كيفاش هذا ندفنوا واحد؟ رمزي تفضل. فيصل. انا ما خزر فيك. غاداش، خفت نضحك يا اخو، عمرك شغل bizarre. Bizarre بزاف. بزاف، لا شغل ما كليتش يا اخو، هاك نعطي لك. Imagine ما ماشي عفسه ترومبلاسا، ما تقدرش Non. تقول لي remplacer ال corps تاع باباك ب corps تاع بصح شكون بنادم. اللي قال هكذايا دوك؟ Est-ce que directeur تاع l'hôpital؟ تاع la C'est des morgue. médecins. بالك. La morgue, voilà. Médecin. Oui. Les responsables تاع la morgue sont pas forcément médecins. هذه باش ما نهضروش في بلاصة Paramédic. الناس، هذه على حساب الناس اللي داروا الفيديو هذه. هذاك. وين هذه؟ في بوسعاده. بوسعاده. Oui، في بوسعاده. بزفيطي بزاف. Younes, Oui, Tina. il y a des gens في الجزائر. Oui. D'ailleurs, j'en ai rencontré une تخدم في الإذاعة الوطنية dont je vais taire le nom. اللي c'est son mari est واحد من les disparus et jusqu'au jour d'aujourd'hui elle n'a pas encore fait son deuil. Elle fait c'est des gens اللي ماتوا لهم عباد، على بالنا بلي les disparus généralement Oui. ils sont morts mais ils n'ont jamais vu de corps et du coup يقعدوا يديروا un deuil à vie parce Oui, que c'est vrai. parce que ما شفتش بعينيك بلي هذاك البنادم مات وراه Oui. وريه لي نشوفه. Donc c'est très très important et c'est très rétrograde pour Oui. pour un être humain اللي مات له واحد cher تقول له لا لا دي corps واحد اخر. Donc c'est vraiment très Incroyable. C'est pas normal تاني تروح للجبانه تزور قبر تاع باباك بصح ماشي باباك، شو c'est ولا خوك ولا c'est pas normal هذا بالك. Autant تقدر تدعي له بال wifi normal mais Apparemment الميت تاعهم كي خرج اندفن، ما بالهمش وين ايه دفن. Justement, une autre famille دفنت ماشي. Donc هما بالك il était blessé. هما ولا بالك خرجوا عن من حسن الصندوق. النية، بالك واحد شغل ما مش عارف كاش طبيب تما ولا حاب الى غير الو بدو mais ça se dit pas. Mais non, il faut. يونس، sachant que كاين بزاف اللي يموتوا كي تكون une décomposition ولا donc يديروهم في صندوق وين ما يبانش forcément le visage، donc je pense que صارت la même chose، داوه في صندوق دفنوه. لازم تكون une traçabilité، لازم عاد جاية معلقه في صبعتين. ال numéro.